اللهم هون علينا بسخطك ثم جدنا منه وعافنا بسخطك بل لا تزغ ولا تعطي ولا يدل وهب لنا من رحمتك يا قدر الرحم ربنا اتنا من رحمتك وهيئ لنا من شرنا بحمد من سنا ربنا اعلم بزوجنا وذريتنا قرة اعين واجعلنا متقين امامنا ربنا انزل منزلا مباركا وعند خير المنزلين ربنا اصلح بيننا وبين قومنا بالحق وانت خير القائلين ربنا افرغ علينا صبرا وصبر امرنا سنة على الكافرين اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن ونعوذ بك من الجزاء ونعوذ بك من الجبن والبخل ونعوذ بك من خلق الدين والبخل في قلب ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأن يدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفور يا رب العالمين صلى الله على سيدنا محمد والنبي وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين على كل حال ونعمة الله أكبر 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 كبيرا والحمد لله كثيرا سبحان الله مقدما وأصيلا لا إله إلا الله لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله إلى أن تغفر الله ورب العالمين أفضل بك فعلا أنه لا Son.